السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض غرزة جميلة قوي وشكلها شيك جدا، وان شاء الله تنفع معانا في شغل كتير قوي. اتمنى ان هي تعجبكم، واتمنى ان انتوا تتفرجوا على الفيديو معايا لحد الاخر، وطبعا لازم تكونوا معايا في الفيديو لحد الاخر عشان تشوفوا الغرزة في الاخر هيكون شكلها عامل ازاي. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله تكون بسيطة وتقدروا كلكم تعملوها. هنا بشتغلها بالخيط ده، وخيط ناعم، خيط بليسيه، بشتغلها بإبرة رقم 3. زي ما متعودين هي بنبدأ بعدد زوجي او بعدد فردي من الغرز. هنا هبتديها بمضاعفات العدد 1، يعني عدد ما لا نهاية. تمام. هعمل معاكم 40 سلسلة، وابدا اشتغل في العينه بتاعتي على طول. يعني انا بعمل 40 سلسله وارجع اشتغل العينه بتاعتي بقى على طول. طبعا حبايبي زي ما شفتوا خلصت ال40 سلسله بتوعي، وهبدا بقى اشتغل العينه بتاعتي على طول. اللي هو خدت لفه وجيت داخله في اول سلسله قابلتني، عملت فيها 4 عقد كلاستر، اللي ما بدخل ما بطلعش من ولا عقده. وبعدها عديت 6 سلاسل وجيت داخله في السته برضو عامله فيها 4 عقد كلاستر. كل ده معايا على الابره، وعديت سلسلتين ودخلت في التالتة، وعملت فيها كمان عقد كلاستر، وقفلت 3 عقد كلاستر دول او ال3 غرز كلاستر دول ب2 سلسلة. تمام. ورجعت واخده لفه وخارجه منهم كلهم. تمام. بعد ما خرجت منهم كلهم وقفلتهم، بعمل ايه؟ بقفلها بسلسله، بس لازم اضيق ايدي في الشغل يعني، عشان لما اشتغل الغرزة الرابعة بتاعة الكلاستر ما تبقاش واسعة قوي. بقفلهم بسلسلة وبرتفع سلسلة، وباجي داخلة في الزاوية بتاعة ال3 عقد كلاستر. زي ما انتوا شايفين اهو بعمل عقدة كلاستر رابعة، وبعدها على طول في اول سلسلة بتقابلني ببدأ اعمل عمود بلفة. بشتغل كام عمود بلفة؟ بشتغل 6 عمود بلفة. يبقى انا خلصت ال4 عقد كلاستر وارتفعت في العقدة الرابعة سلسلتين، وبشتغل على طول في اول سلسلة بتقابلني
بعمل فيها غرزة العمود بلفة لمدة 6 عمود بلفة. طيب حبايبي زي ما انتوا شفتوا انا خلصت ال6 عمود بلفة بتوعي. هبدأ ان انا اشكل وردة تانية. هعمل ايه، هسيب اول سلسلة بتقابلني وادخل في اللي بعدها اعمل فيها 4 عقدة كلاستر، وبعدها اعد كمان سلسلتين واخش يعني سلسلة واخش في التانية اعمل كمان عقدة كلاستر، وكمان سلسلة واخش في اللي بعدها اعمل عقدة كلاستر لغاية لما بيبقوا معايا 3. وبعدها بقفلهم بقفل طبعا ال3 غرز دول ب2 سلسلة، وبعدها باجي خارجة منهم كلهم واجي عاملاهم قافلاهم بابرة، وبرتفع فوق الابرة سلسلة، وباجي ادخل في الزاوية بتاعة ال3 عقد كلاستر دول اعمل فيها كمان مرة عقدة كلاستر وارتفع سلسلتين، وبعدها اعمل 6 عمود بلفة تاني. تمام. حبايبي نسيت اقولكوا احنا اول عقدة كلاستر بنعملها بعد ما بنخلص ال6 عمود بلفة بنعمل فيها ايه. بنرتفع سلسلتين بعد ما نخلص ال6 عمود كلاستر، بنرتفع سلسلتين وبنيجي داخلين في السلسلة رقم 2 عاملين فيها نشكل فيها ايه عقدة كلاستر، وبعدها بعد سلسلتين وبدخل في التالتة اعمل فيها كمان عقدة كلاستر عشان يبقوا معايا 3 عقدة كلاستر، وبعدها بقفلهم بسلسلتين، وبعد كده اجي قافلة ال3 دول بسلسلة واجي داخلة في الزاوية بتاعتهم عاملة كمان عقدة كلاستر زي ما انتوا شايفين اهو، وبعدها بعمل 6 عمود وكده بكون قفلت اول صف.
زي ما شوفنا حبايبي بالضبط اهو. عشان ابدأ الصف التاني بتاعي ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي واشتغلت فوق كل عمود عمود. تمام. طيب انا بقى عايزة اكمل على بقية الوردة، بعمل ايه؟ باجي مرتفعة سلسلتين بعد 6 سلاسل وداخلة في الزاوية بتاعة الاربع وردات، عاملة واحدة عقدة كلاستر سلسلتين واحدة عقدة كلاستر. يبقى الوردة معايا عبارة عن كام بتلة يا ولاد؟ عبارة عن 6 بتلات. ماشي. يبقى انا حبايبي الوردة بتبقى معايا عبارة عن كام بتلة؟ عن 6 بتلات. وبرجع ارتفع فوق الست عمود بلفة كمان 6 عمود بلفة. اهم حاجة برتفع بعدهم ايه؟ 2 سلسلة. عشان ابدأ اشكل 2 عقدة كلاستر تاني عشان تبقى الوردة معايا عبارة عن 6 بتلات. يبقى انا بكرر نفس الصف ده او بكرر نفس الشرح ده لحد ما اخلص الصف رقم 2 كله. تمام. طيب حبايبي انا بقى بدأت اشتغل هنا في الصف رقم 3. بعكس بقى اللي هو بعمل ايه. اللي هو بشتغل فوق الوردة بعمل 6 عمود بلفة، وفوق ال6 عمود بلفة بشكل كمان وردة. عملت ايه بقى في الصف التالت؟ انا طبعا خلصت الصف بتاعي، نهيت بعمود بلفة، بعد كده ارتفع فوقيه 3 سلاسل عشان يعتبر بمثابة اول عمود بلفة، وعديت بقى بعدهم عملت بعدهم 6 عمود بلفة. تمام. بعدها بقى دي ايه؟ بعد ما خلصت ال6 عمود بلفة فوق الوردة، باجي مرتفعة سلسلتين وباجي داخلة في السلسلة التانية عاملة عقد كلاستر، وبعدها اعد كمان سلسلتين وبدخل في التالتة اعمل عقد كلاستر، وكمان 2 وادخل في التالتة اعمل عقد كلاستر، واجي مرتفعة سلسلتين بعدهم وباجي داخله منهم هما التلاتة، يعني اخرج منهم هما التلاتة واقفلها بسلسلة، وباجي عاملة واحدة كمان عقد كلاستر عشان يبقوا 4، وارجع اكرر فوق الوردة 6 عمود بلفة، وفوق العمود بلفة بعمل وردة. تمام.
زي ما قلتلكم حبايبي بنشتغل في الصف رقم 3. فوق الوردة 6 عمود بلفة سلسلتين، وبعد الوردة ما تخلص بشتغل فوق العواميد بلفة، بشتغل وردة. طيب باجي للصف رقم 3 بعمل ايه بقى، رقم 4 سوري، بعمل ايه، بكمل بقية الوردة اللي هو برتفع 3 سلاسل والف الشغل بتاعي، وفوق الوردة بكمل 2 بتلة 2 بتلة تاني عشان يبقوا 6 معايا بتلات، وفوق ال6 عمود بلفة بعمل 6 عمود بلفة. تمام. يبقى انا العينة بتاعتي تكرر لي ايه، تكرر لي اول صف والتاني صف. تمام. يعني انا بعمل اول صف اللي هو عبارة عن وردة 6 عمود بلفة، باجي مرتفعة 3 سلاسل ولفة الشغل بتاعي، اكمل على بقية الوردة، وفوق 6 عمود بلفة 6 عمود بلفة تاني. ده اول ايه، اول صفين كمالة لبعض، تاني صفين كمالة لبعض، تالت صفين كمالة لبعض، هكذا. تمام. يعني انا ببتدي بوردة، يبقى انا اول صفين بكمل بقية الوردة بتاعتي. تمام. هنا ده بيكون شكل العينة. اتمنى ان تكونوا معايا لحد دلوقتي في الفيديو، وان تكون فعلا الغرزة عجبتكم، وتكون ان شاء الله بسيطة عليكم، وتقدروا كلكم تجربوها. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اتمنى ان انتوا تكونوا معايا لحد دلوقتي في الفيديو. نخلص بقية العينة ونرجع لكم. حبايبي طبعا هنا وخلاص وصلت لنهاية العينة بتاعتي. آم، زي ما قلتلكوا حبايبي هنوصل لنهاية العينة وهرجع لكم. خلاص هنا العينة ما شاء الله خلاص خلصت اهي. شوف شكلها جميل ازاي. شكلها حلو قوي، شكلها رقيق جدا. اتمنى ان هي تكون عجبتكم وان انتوا تقدروا تطبقوها. بس ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس